السلام عليكم خواتاتي، كي راكم؟ غاية لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير بالصحة وبالهنا يا رب العالمين. اليوم جيت خواتاتي بفيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم ويكون في القمه يا رب العالمين. راكم عارفين هنا راني عاد مع التحضيرات، عندنا مناسبة اللي قلت لكم الخطرة اللي فاتت في الفيديو، رانا مع التحضيرات، رانا نوجدوا كل شيء. هنا رانا نخدموا في الحلويات. هنايا صورت déjà راني خادمه تشارك وخادمه البقلاوه، déjà كنت حاطتهم في la chaîne، ما بغيتش نعاود نحطها لكم، بغيت نحط لكم حاجة جديدة. هنا راني غادي نخدم القنيدلات، نعمرهم لداخل بال Nestlé caramel والعقده وكل شيء، ونقلاصي بالشيكولا وكاع. دوك تشوفوا معايا خواتاتي. هنايا جبت رطل تاع دهان كيما راكم تشوفوا، يكون درجه حرارة المطبخ. هنايا كاس تاع 220 راني درت سكر ناعم. هنا قرصة تاع ملح. هنا حبه بيض complet. وغادي ندير زوج صفار. هنا الصفار الاولى راح نزيد زوجه. هنا الزوجة ايوا، ونخلط كلشي مع بعض ونلم العجينة تاعنا بالفرينه. دوك تشوفوا معايا خواتاتي، هذا الكاطو يجي هشيش ويجي خفيف ويذوب في الفم. خواتاتي جربوا بهذه الطريقة ما راحش تندموا. هنا نخلطوا كاع المقادير مع بعض، ندوبوا كاع داك الدهان هكا بيدينا كيما راكم تشوفوا. هنا كي داب لي هذاك الدهان كاع مع السكر وكاع، هنا نزيد الفرينة. هنايا لما سمحوا لي على التصوير، هنا غير بنت اختي راهي تصور لي parce que ما جبتش ring light تاعي. هنا راني نزيد في الفرينة. سمحوا لي هنايا خواتاتي على الازعاج. هنايا راني نلم معاكم في الكاطو تاعنا، في العجينة plutôt. هنايا راني ندخل في الفرينة في العجينة تاعنا. هنايا بعد ما لميت صاي العجينة تاعنا وتلمت، شوفوا تكون بهذا القوام هكا، تكون طرية وما تكونش يابسة وما تكونش كاع طرية، شوية شوية. نتوما تحكموا في العجينة كيفاش راح تكون. هذه هي خواتاتي. هنايا راح نجيب les moules اللي غادي نخدم بيهم. انا غنخدم بهادو كانوا عندي. هنا قاعدة نخمم، كانوا عندي واحد اخرين les moules carrés، قاعدة نخمم لا ندير ال modèle carré ولا هذا. من بعد خممت قلت ندير هذا الموديل مدور خير. هنا قسمت العجينة تاعي، النص نخليه في فريجيدين، نخليها تروبوزي تريح، وهذا النص نبدا نخدم بيه. هنا راني انا واختي، هنا رانا متقابلين، قلت لها عاونيني باش نكمل بالخاف، parce que هادو تاع اليدين شوية يشدوا. هي قلت لها باش نكملوا بالخف. هذه هي، شوفوا كي راني نخدم في la forme تاع ال moule تاعنا. ما ترقوش باش ما تجيش يابس، وما تديروش شغلات باش ما تجيش معجنه. شوفوا بهذه الطريقة هكا. هنا راني متعاونة انا واختي، رانا مجمعين ونهضروا. بنت اختي هنا راهي تصور، مانيش عارفه كاع تكذب بالكاميرا، سمحوا لي معليش. بغيت نصور مع خواتاتي هكا باش ما نغيبش عليكم وصاي. هنا نسرع الفيديو باش ما يجيش تاني طويل. شوفوا نزيد معكم حبه واحدة اخرى باش تشوفوا كيفاش راني ندور فيها. نقلعوا هذوك الزوائد وغير بصبعت يدينا هكا نخدموا، راكم تشوفوا. هنا الحبة اللي تكون مفينيه bien، وهنايا صاي كنت دخلته يطيب، شعلت عليه غير من التحت، ما نشعلش من الفوق، انا غير من التحت كي نشوف من الحواشي طاب ça y est c'est bon هذاك هو. هنايا درت كيله تاع كوكاو كان عندي محمص ومطحون، زدت معاه هذاك حلوة الترك على حساب الذوق، كل واحد وش يبغي. انا هنايا يعني فتت في ديك حلوة الترك كيما تبغوا، ماشي شرط ديري بالمقادير، اللي عندك ديريه. هنايا راني فتت في هذيك حلوة الترك هكا ندخل فيها كاع في الكوكاو، وراح نلم بال Nestlé caramel كيما راكم تشوفوا خواتاتي، حتى تولينا une pâte، تولينا عجينه. دوك تشوفوا معايا خواتاتي هنايا ندخلوا كاع هذاك الكراميل في ديك الكوكاو تاعنا اللي كان محمص ومطحون والحلوه الترك. هذه هي، شوفوا هنا راني نزيد، شفت القوام مازال ما تحصلتش على القوام اللي راني باغيته، راني نزيد. انا هذه الكمية دروك درت خدمت بيها وبقالي قد قوطي هكا تاع نص رطل ولا بقات لي la farce هذه بزاف، parce que انا درت غير عيني هي ميزاني، سما تقدكم هذه الكمية وبزايد عاد. شوفوا هنايا كنت درت هذه الحبة الاولى سيتها كيفاش قعدت نخمم كيفاش نديكوري وكل شيء، ايا روحت عاودت وليت قلت نخمم، جات هذه الحبة جات شابه عجبتنا كاع كيما هكا. هنا راني نكلاصي فيها بعد ما لصقتها، درت ديك العقدة في الوسط، درت حبه فوق حبه. هنايا داك المقطع راح لي بصح normal، درت حبه فوق حبه، درت la farce من الداخل، وراني نكلاصي بالشيكولا كيما راكم تشوفوا، ومن الفوق درت حبه قرقاع. وهنا التزيين اختياري خواتاتي، هنا كل واحد وكيما يبغي يدير، وبالصوالح اللي يكونوا عندك تاني، ماشي شرط ديري كيما انا، ولا قادر ديري لوز، قادر مانيش عارف، كل واحد وش يبغي يدير. هذه هي. هنا راني نكلاصي في الشيكولا تاعي، الشيكولا هنايا هنا كنت ذوبتها في bain-marie، هنا راني نكلاصي. هذا الكاطو يجي خواتاتي يذوب في الفم، جربوه والله ما حتندموا. الاعياد الافراح ان شاء الله يا ربي. هنا تاني نكلاصي هكا باش نوريكم كيفاش انا نكلاصي الشيكولا تاعي. والشيكولا درت لها زوج مغارف زيت هكا باش تعطينا هذيك la brillance الحبة تاع الكاطو تاعنا. كيما راكم تشوفوا خواتاتي، voilà. شوفوا بهذا الشكل كي جا شباب هكا. même les moules كيما اللي زعما اللي عندكم، ماشي شرط ديروا كيما هذا هكا دائري ولا. انا من ديك نخدم الحلويات ما عندي les moules بزاف، عندي carré، عندي ovale، عندي هادو المدورين. اي انا بغيت هذا الشكل كيما هكا. هنا اختي هادي اللي في القرقاع من الفوق. هنا رانا متعاونين كاع. هنا القرقاع. سمحوا لي خواتاتي على الازعاج. شوفوا la forme تاع ال moule تاعنا كي راهي، الله يبارك. وهنايا الشكل النهائي. شوفوا هنا الكاطو تاعنا كي راه، الله يبارك. شوفوا ما شاء الله. هنا ça y est c'est bon، كننشف درتها في les caissettes ولا الفينا. شوفوا كي راه، الله يبارك، جا ما شاء الله خواتاتي. هنايا ومقادير ماشي بزاف، زعما بسيطة، ماشي مكلف بزاف، وبنين وشباب يهبل. شوفوا هنا الحبة كيفاش راهي مفينيه، الله يبارك. مع البرد راه الشيكولا بالخف تنشف. وهنا وصلنا لنهاية la vidéo، نقول لكم سلامه.